يقول في الشعر إمبراطورية الحكم الديمقراطي، أنا الحاكم وأنا النائب وأنا ذي بدل الأدوار، أنا باقارع المري بشعري وبنش الحاطي، أنا في الشعر لي سلطة قوية ترعب الشعار، أنا شاعر معي هاجس قوي يغرف من الشاطي، تعدى القادري وحمد حسن مقلم وبو جسار، وأنا أشوف النصع سدي وباصيبه بمخباطي وباشل اللقب بإذن العظيم الواحد القهار، هلالي وافتخر في عزوتي لا قد حطا حاطي قبايا العاصي وسلافها في الحرب، وأنا أشوف النصع سدي وباصيبه بمخباطي وباشل اللقب بذل العظيم الواحد القهار، هلالي وافتخر في عزوتي لا قد حطا حاطي قبايا العاصي وسلافها في الحرب تقدح نار. السلام يقول وأنا مدمن على تركيبة المعنى ومتعاطي حبوب الفلسفة والوضع عندي حالة استنفار. الله الله. قال وأنا مدمن على تركيبة المعنى ومتعاطي حبوب الفلسفة والوضع عندي حالة استنفار، وأنا اللي يميز الصايب وأنا اللي يميز الخاطي، ولا بيقع جمال يعصر والآخر يقول العصار. قال وانا اللي يميز الصايب وانا اللي يميز الخاطي، ولا بيقع جمال يعصر والاخر يوكل العصار، عشقت المرتفع ما هو انا اللي يعشق الواطي، ولا انزل للوطن اللي من اهل العز والمقدار، عدو الكبر واهله والدواعه والتخيباطي، ولا اجيب الرخيصه من دبل غاليه الاسعار. قال عدو الكبر واهله والدواعه والتخيباطي، ولا اجيب الرخيصه من دبل غاليه الأسعار، على بوري هجوز يحط لي جمرة من القاطي ومزل كيف انطيعت كيف يشغل الرادار. أحمد حسن أش قال؟ قلت وأنا شاعر يجيب أبيات له من كل أنماطي، وأنا شاعر يجيب أبيات له من كل الأنماطي، ومن يقرأ كلامه قال كنا حكمة المحضار، مزج من فن دافنشي بتركيبات سقراطي، ولا يشرب من القهوة سوى بالزنجبيل. مزج من فن دافنشي بتركيبات سقراطي، ولا يشرب من القهوة سوى بالزنجبيل الحار. فأنا شاعر معي هاجس على إبداع العرب ساطي، وحتى الحيط الأصيام لا عزم بكسره كسار، يصيبا للهدف ما جاء وصوب شي هدف خاطي، شبيه الطائرة ذي لقبلة تقصف بلا طيار. يصيبا للهدف ما جاء وصوب شي هدف، يصيب إلا الهدف ما جاء وصوب شي هدف خاطي، شبيه الطائرة ذي لقلعة تقصف بلا طيار، تعذب منه الهندوس وحرك كرت لقباطي، وتتمنى حساده يقع مثل الحطب للنار. الله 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 الله.